السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله أنا بخير. ما اسمك يا حبيبي؟ اسمي محمد تقى حسين. من أين جئت؟ جئت من مدرسة. ما اسم أبيك؟ اسم أبي محمد أنيس أحمد. ما اسم أمك؟ اسم أمي مسمى طاهرة بيغم. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف الأول. ما في أي مدرسة تقرأ؟ أقرأ مدرسة بيت النور تحفظ القرآن كريم مدرسة. شكرا لك يا حبيبي. جزاك الله أحسن الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.